رجل حاكم زاوية يشرب في الخمر، ما اذى حتى واحد، عمر راسه، ضرب قرعه زوج كذا وطلع لدارو، بينه وبين ربه. هذا راح اغتسل وجاب فيها زوج ركعات وتاب المولانا، وبينه وبين الله وربي يعفو عليه، خلاص. الاخر لا لا، الاخر كرسي والطابله والباب تاع القهوة ومقابل الماره، ناس رايحة وناس جاية، هو رجل فوق رجل. اللي راح مسلك، واللي جا مسلك، واللي غاب مسلك، واللي باع مسلك، واللي شرى مسلك. الكبير ما يسلك والمراة ما تسلك والصغير، وقادر يقعد ماشي ساعتين، قادر يقعد ساعة واثنين وثلاثة واربعة. وشغله هواش. هذوك في واحد الخطبة سميناهم الاولين، هذوك بانو رخصون، هذو بني عساس. اللهم آت كلا منا سؤله من خيري الدنيا والآخرة، ارزقنا صفاء النية ونقاء الطوية، وأصلح لنا في الذرية، وباعد بيننا وبين كل أذية وبلية.